مفيش اي حل غير اللي قالت عليه مامينا. خلاص يا شمس، احنا لازم نعمل اللي قالت عليه طنط. يعني ايه؟ هترجعي له تاني؟ احنا غلطانين فعلا، وبعدين انا اسمتي كده، لازم ارجع له تاني، لازم انزل مصر. يا بنتي يا حبيبتي صدقيني هو ده الحل الوحيد، لازم ترجعي مصر وهناك هنشوف محامي شاطر يرفع لك قضيه لعدم التكافؤ. اسمعي، انا فعلا اعرف محامي صديق واثق فيه جدا ومتخصص في القضايا دي، ومش بس كده انا اللي هتكفل بكل التكاليف. صدقيني اللي عملتوه ده يا ولاد جريمه جريمه. انت فاكره ان اهلها يسيبوها ترفع قضيه؟ دول كانوا يقتلوها. يقتلوها ده ايه؟ هو احنا في غابه؟ بقول لك ايه، انت اول ما تروحي مصر تروحي على اسم البوليس على طول وتعملي محضر اثبات حاله، تقولي فيه ان هم جوزوكي واحد فاقد للاهليه، وهناك بقى هم يبقوا يستدعوه ويشوفوا الحكايه على اصلها. وبعدين يا فيلسوفه؟ بعد كده كل واحد هيروح على بيته وهي هتروح على بيتها، والراجل الله يسهله بقى هيروح على بيته هو كمان. يا طنط بابا مش هيسيبني في حالي ابدا. ليه يا بنتي؟ ده مهما كان برضو اسمه ابوكي. ما هو ابوها ده هو اللي عمل فيها كده. هو انت باباكي بيشتغل ايه؟ مدير اداره في مصلحه حكوميه. والعريس؟ العريس ابوه عنده معرض عربيات. انا مش قادره افهم ايه المنطق الغريب ده. لما هم عايزين يجيبوا له واحده عشان تخدمه، ليه جوزوه لها هي ويضيعوا مستقبلها وحياتها؟ وبعدين مين المأذون اللي وافق يكتب كتاب زي ده؟ ده لازم يتعاقب اشد العقاب. انا زي ما اكون بتفرج على فيلم سينما. وجواز ايه؟ لعبه؟ مامينا، داليا مش لازم ترجع للراجل اللي جوزوه لها ده، واذا كانوا هم عايزين يبلغوا البوليس نسبقهم احنا ونبلغه. دي جريمه مش لازم يتسكت عليها ابدا. دارين يا حبيبتي الله يخليكي، مش عايزين نزود الحكايه ها؟ يا مامينا بقولك دي جريمه مش لازم يتسكت عليها ابدا، وكمان لازم نبلغ رائف بيه. رائف بيه هيعمل ايه؟ هيعمل محضر، وبعد المحضر ده يتحول للنيابه، والنيابه توديه على مصر، يعني برضو من الاخر كده الحكايه كلها هتتحسم في مصر. يلا يلا بقى يا شباب، احنا كلنا دلوقتي تعبانين ومحتاجين نرتاح وننام شويه. يلا يا شمس، يلا على اوضتك يا حبيبي، الصباح رباح بقى باذن الله. دارين تاخدي داليا معاكي هتبات في اوضتك ها؟ يلا يا داليا، يلا حبيبتي. تصبحي يا رحيم. تصبحي. ندى في ايه؟ انتي مشيتي وما رجعتيش، في حاجة؟ لا ابدا مفيش حاجه، بس اصل الشمس كان وحشني قوي وكنت محتاجه اقعد معاه يعني. انا اسفه مش هقدر انزل تاني. هتنام؟ لا انا هقعد اكتب شوية يمكن انام. مش هتقدري تيجي معايا بكرة؟ معلش برضو انا اسفه قوي، اعذرني بكره كمان. ليه بس يا ندى؟ دي رحلة ممتعة جدا. انا متاكده طبعا، بس معلش عايزه اقعد مع شمس شويه واشبع منه. يلا تصبح على خير. مش هتطلعي تاني بقى؟ مش عارفه، خايفه قوي من الراجل اللي اتصل ده. اجلي خوفك ده لبكره. فكرك هيستنى لبكره؟ طمني، الدنيا ليل ولسه 7 ساعات على وصول اول طياره. تهيالي مدام ندى لازم تعمل اي حاجه في ال7 ساعات دول. الراجل ده لو جه هنا هتبقى مصيبه، سمعه المنتجع هتبقى في الارض. عارفه يا سلمى انا بفكر في ايه؟ ايه؟ بفكر نسيب المنتجع ده خالص. ازاي؟ ايوه يا سلمى، احنا بقالنا هنا 5 سنين، حرمنا نفسنا فيهم من اهم حاجه، حرمنا نفسنا من الخلفه. ايه؟ بتقول ايه؟ ايوه يا سلمى، حرمنا نفسنا من الخلفه. سلوى انا نفسي اخلف، نفسي يبقى عندي ولد. فكرك يعني يا احمد انا اللي مش نفسي؟ بس اللي هيجي دوت لازم له حاجات كتيره قوي عشان يعيش مرتاح. طب بص، انا هقول لك فكره حلوه قوي. ايه رايك ناخد لنا شقه ونعيش فيها ونستقر ونخلف بقى؟ وافرض بقى خدنا شقه ونعيش ونستقر واللي انت بتقول عليه ده كله، اللي هيجي دوت مش لازم حد يقعد بيه ويراعيه؟ يا احمد احنا الاتنين بنشتغل طول النهار لغايه بالليل، عايزنا نخلف. يا سلوى، هي دي الحجه اللي كل مره تتحججي بيها؟ يعني هي الناس اللي عايشين هنا عايشين وساكنين ازاي يعني؟ هي بتخلف تاخد اجازه من شغلها وبعدين تروح لها وبعدين توديه حضانه وترجع شغلها تاني. انت بس اللي عايزه تكنسي فلوس على قلبك وخلاص. ادينا هو عمالين نحوش فلوس. قولي لي بقى لو ما خلفناش هيبقى ايه لازمه الفلوس؟ الفلوس؟ ايه لازمه الفلوس؟ لم يا احمد الفلوس الكتير قوي اللي بالكوم اللي يعني مش عارفين نوديها فين بجد.
يا احمد دول هم 1200 جنيه حوشتهم بالعافيه. احمد انا عايزه اقول لك حاجه، احنا اساسا من الاول جوازنا كان غلط. 2 مش لاقيين ياكلوا ويتجوزوا وكمان عايزهم يخلفوا، بالذمه ده عقل؟ دلوقتي جوازنا بقى غلط يا سلوى؟ بص يا احمد خليني ساكته عشان انا لما بتكلم بغلط وانت بتزعل. يا احمد احنا الاتنين حوشنا 5000 جنيه بالعافيه، عايزنا بقى نعمل بيهم ايه؟ نجيب شقه ولا نجيب عربيه ولا نفرش بيهم البيت، ولا اقول لك احنا نجيب بيهم بامبرز ولبن اطفال، ده اذا كفوا. والله كلامك يحزن. يا احمد انا عايزاك تتحرك، ليه ما تفكرش تسافر تسيب البلد؟ يعني هنروح فين يا سلوى؟ يعني هنروح اوروبا؟ ايوه نروح اوروبا، وغربه بغربه بقى. يا سلام، يعني انا بعد غربه 5 سنين اروح اتغرب غربه 5 سنين تاني واحرم نفسي من الخلف. الحاجه الوحيده اللي ممكن اوافقك عليها هي السفر لاوروبا. شايفه انت السفر لاوروبا سهل قوي، ده الناس بتحفى عشان تطلع فيزيت زياره ولا حتى فيزيت سياحه. خلاص يبقى بقى لغايه ما ربنا يفرجها يبقى الحال على ما هو عليه، بلا خلفه بلا وجع قلب، ماشي؟ جهاد اتبسط قوي النهارده. تفتكري بيحلم بايه؟ مش عارفه، بس مش جهاد لوحده اللي انبسط، انا كمان كنت سعيده جدا صراحه. اليوم كله من اوله كان حلو. انا مش مصدقه يا ناجي ان مصر فيها الجمال ده. تعرفي يا نور، الرحله دي خلتنا نشوف متناقضات غريبه جدا. زي ايه؟ يعني نماذج من البشر مختلفه. عندك مثلا سلوى واحمد جايين من اخر الدنيا عشان يكونوا نفسهم ويبنوا عيش زوجيه. سونيا اللي بتعتمد على انوثتها وجمالها عشان توصل للي هي عايزاه بس باسهل طريقه. مع ان انا شايفه ان سلوى مش اقل منها جمال، في رايي بصراحه يمكن احلى. مثلا عندك كمان الشباب اللي بيعزفوا جايين عشان يبسطوا الناس ويطلعوا فنهم. اغلب شبابنا كده يا ناجي، بس هم عايزين فرصه وهم يحققوا كل النجاح. تعرفي ان الشباب ديت بتفكرني بنفسي. اول ما حبيتك اشتغلت شغلتين، شغله الصبح وشغله بعد الظهر. شغله الصبح علشان اكون منها عيش الزوجيه، وشغله بعد الظهر عشان اقدر اصرف على نفسي وكمان اجيب لك الهدايا. يا حبيبي انت طول عمرك كريم معايا حتى في مشاعرك. لكل فعل رد فعل يا حبيبتي. الراجل لما بيلاقي ست بتحبه بتخاف عليه بتحوطه بمشاعرها، بيبقى عايز يقطف نجوم السماء ويقدمها لها. فاكر يا ناجي لما تقدمت لي وسالتك قلت لك انت كنت متجوز، قلت لي لا كنت خاطب، فقلت لك وسبتها ليه؟ قلت لك عشان مش محسساني بالامان. اوقات قليله قوي كنت حاسس انها بتحبني، لكن اوقات كتير كنت ادور على مشاعرها ملهاش. وانا رديت عليك قلت لك يمكن تقل او اسلوب، يعني هي عايزه ان انت تديها مشاعر اكتر. ساعتها بقى رديت عليا وقلت لي لكل فعل رد فعل. يا انت لسه فاكره؟ انا مفيش كلمه قلتها لي ممكن انساها. شفت بقى يا ناجي انا النهارده ما احتجتش للحقنه ازاي؟ ما هو احنا جايين هنا عشان كده يا حبيبتي. كان لازم نبعد عن جو المستشفيات والعلاج، وهتيجي شوف النتيجه. بسم الله ما شاء الله بقيتي زي الفل. ناجي انت ليه ما خدتنيش معاك عند الدكتور وانت رايح؟ المره دي انا هقول لك من غير كده. بصراحه انا كنت خايف ان الدكتور يقول ان عندك اي حاجه، لكن بعد ما طمني عليكي ندمت اني ما خدتكيش معايا. صحيح يا ناجي؟ يا نور تحب احلف لك؟ نفسي اصدق انا فعلا خفيت وبقيت كويسه. صدقيني يا حبيبتي انت فعلا خفيتي وما عندكيش اي حاجه. انا عايزك تعيشي بالامل، وبعدين كمان بقى عايزين امل تبقى اخت جهاد. انت يا حبيبي اللي بتديني الامل، ان شاء الله هجيب لك امل. حبيبتي الامل بيتولد جوانا، يا اما يموت جوانا يا اما يعيش ويكبر ويخرج للوجود.